خد قلبي وهات قلبك. لا اوعي تديني دي. ايه ده؟ ايه الصوت ده؟ هو انت بتتكلم؟ حافظ عليا يجيش مسرقة توأم روحك. ما تخافش، جون كويس، هو اكيد توأم روحي. لا ده بيضحك عليك، انا خايف منه. لا انت بتقول كده عشان خايف، ما تقلقش. خد قلبي بس حافظ عليه. لا ايه ده؟ ايه القلب ده؟ ماما انا رجعت. ايه ده؟ ايه القلب اللي معاكي ده؟ ده قلبي، ده قلبي الجديد. ايه ده؟ ووديتي قلبك فين؟ ما تقلقيش، انا اديته لحد، هو تقريبا توأم روحي. يا حبيبتي كان لازم اشوفه ما الاول. تخافيش يا ماما، هو حد كويس. ايه ده؟ هو قلبي بيقل ليه؟ هاي يا رشا، ازيك؟ ايه ده؟ هو القلب اللي معاكي ده بتاع جون؟ ايه ده؟ انت عرفتي ازاي؟ حبيبتي القلب ده كان معايا امبارح. نعم كان معاكي؟ جون خد قلبك وهات قلبي.